الأهلي يفوز على القطن وفي انتظار الهدايا من صن داونز في السودان. النهارده كهربا قدم مباراة العمر، حقيقة أنا بعتبرها مباراة العمر. كهربا النهارده أحرز 3 أهداف. كهربا أصلا مش مهاجم، ولكن الفينش بتاعه اللي بيعمله في المباريات وفي الملعب احنا أصلا بنفتقده بقالنا 3 سنين. احنا اشترينا أكتر من مهاجم، الفينش بتاعه مفيش. الأهلي كان بيضيع فرص كتيرة. كهربا جه النهارده واثبت ان هو من اهم لاعبي الاهلي، وان الراجل ده ما ينفعش يقعد دكه تاني باي حال من الاحوال. انت داخل على مراحل صعبه، سواء في الدوري او لو ربنا كتب لنا الصعود في افريقيا. فالمباراه الجايه مش محتاجه بقى ان انت كل شويه تقول اصل انا بعمل روتيشن. مفيش حاجه اسمها روتيشن. الراجل ده ثبت نفسه في مكان المهاجم مع بيرسي تاو. لازم الناس دي تلعب اساسيه في الدوري وتلعب اساسيه في افريقيا، لان الدوري كمان انت بتمر عشان تحسمه. بعض المباريات كفيله انها تحسم لك الدوري، وان انت في افريقيا كمان محتاج ان انت تقدم مستويات افضل من كده، لان انت لو صعدت هتلعب على البطوله وهتخش على المباراه الاقصائيه اللي مفيش فيها كلام. بيرسي تاو للمباراه الثانيه على التوالي بيجيب اهداف. بعد مباراه سان داونز كان هو الوحيد اللي عمل لنا شكل في سان داونز هناك في جنوب افريقيا. النهارده بيصنع هدفين وبيجيب هدف منهم. هدف كان ممكن يطمع فيه، الهدف الثاني اللي عمله الكهرباء كان ممكن يطمع فيه، ولكن هو فضل مصلحه الفريق على مصلحته الشخصيه. واعتقد في لعيبه كتير جدا في الاهلي ما بيعملوش زيه، وبيضيعوا وبيطمعوا في كور هي مش بتاعتهم، وبيضيعوا علينا فرص كتيره. بيرسي تاو يستحق الدعم ويستحق ان احنا نصبر عليه، لان الراجل كل يوم عن يوم مستواه بيتقدم وبيكون افضل من كده. من الحاجات السيئه في الجهاز الفني كله مش كولر بس، ان انت في مباريات كتيره اعتمدت اعتماد كلي على ديانج اللي هو مستواه اصلا نازل ومتذبذب، وسبت واحد زي مروان قاعد بره بحجه ان انت بتعمل روتيشن. مروان راجل سريع، راجل فاهم، البصه من رجله مظبوطه، بيعمل اسيست، وما شاء الله مجهوده وفير في الملعب. اعتقد من المساوئ اللي الاهلي مر بيها على فترات طويله او الفترات السابقه كانت هي عدم العداله في اشراك اللاعبين. مروان يستحق التواجد اساسي، ولا يمنعه من المشاركه سوى اذا كان في اصابه لا قدر الله. علي لطفي النهارده بيشارك غصب عن الناس كلها. احنا كجمهور قلنا يا جماعه علي لطفي ده لازم ياخد مشاركه، لازم يشارك. برضو الجهاز الفني قرر ان هو يعتمد على الشناوي لحد ما جت الاصابه للشناوي، وعلي لطفي شارك غصب عن الجهاز الفني وغصب عن اي واحد اعتقد في النادي الاهلي. بنتمنى التوفيق لعلي لطفي. انا نفسي تمنيت ان علي لطفي يجي عليه اكتر من هجمه عشان ياخد ثقته. اعتقد ان علي لطفي يشارك. الشناوي راجل دلوقتي طلع باصابه عضليه، اعتقد ان انت من المفروض ان انت ما تستعجلش عليه وما تقولش ان هو لازم يلعب. لا، اعطي فرصه لعلي لطفي كامله، حتى في الدوري اعطي له فرصه كامله. احنا الحمد لله الفارق مريح بيننا وبين الانديه تمام في الدوري. اتمنى ان علي لطفي ياخد فرصته كامله، وبلاش ان احنا نفضل لاعب على لاعب، لان المساواه والعدل باشراك اللاعبين صدقوني تحقق بطولات ولو كان الاداء مش ولا بد. ننتظر الهديه من ربنا قبل سان داونز، ونتمنى ان الاهلي ان شاء الله يكمل في البطوله.